اول رجعتك على سوريا. اوف، اخيرا رجعت على حضن الوطن يا اخي. الوطن غير اخي، الواحد ببلده غير، بنام بتشطح ما حدا يحكي معه. العمى نديم هذا شكله مكيف بسوريا، يا ريتني رايح معه، خليني ادق له. لا انا هي يوسف عم دق لي. الو، ايه يوسف. نديم طمني عن سوريا، عم بشوف فيديوهاتك، شلون الوضع؟ لك يوسف الوضع تمام تمام وسكر وذهب. عمى اذا هيك كويس، طب وضع الشغل نديم، اجي بتنصحني اجي؟ لك عن الشغل، عن الشغل لا تحدث طاول، الوضع تمام تمام وذهب، وش في عندك بيعه، واذا بتحسن خلال هالاسبوع اسبوعين تعال. ده هيك معناتها تمام. العمى في اختها، ايش هالوضع هاد هون؟ لا في كهرباء، لا في مي، لا في شغل، تبهدلنا. رفيق العمر، هي نزلت من تركيا وجيت بغراضي على سوريا. يوسف ايش جابك انت لهون؟ نديم ما انت قلت لي هون في شغل وذهب، هلا ايش بدنا نفتح مشروع؟ لك يا يوسف مشروع شو شغل شو؟ لك كهرباء ما في. يا نديم مو قلت لي الوضع كويس، شلون هلا بتقول لي كهرباء ما في؟ لك يا يوسف انا اول كم يوم جيت رحت على البلد وعلى القلعه كان في هنيك كهرباء والوضع تمام، بس اجيت لك على الفردوس وعلى الصالحين وعلى مناطقنا هي لا في كهرباء ولا في شغل. الله يوفقك يا نديم، انا كان وضعي بتركيا شغال، كان عندي شغل، ليش ما دقيت لي وقلت لي يا يوسف الوضع مو كويس؟ لك خيو بدك الصراحه نت ما عندي. شو والله لأذبحك مو يا فكيك يا مومو.